السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يوم نهار جديد، فيديو جديد، وصفه جديده، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم خوتي خواتاتي، اليوم جيتكم بواحد الوصفه زوينه بزاف بزاف، غادي تعجبكم، ويعني مجربه هاد الوصفه هادي. وقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. خوتي خواتاتي، اليوم جيتكم بواحد الوصفه واعره، وصفه ديال التبييض، وصفه للتجاعيد، العيالات اللي عندهم من وجههم عامر بالتجاعيد، عامر بالكلف، يعني دوك التجاعيد العميقه اللي فيهم الخطوط. هاد الوصفه هذه هي اللي غادي تحيد لكم هذاك الشيء كامل، كاع اي مشكل عندكم في الوجه غادي تحيد. وهاد المكونات ساهلين وكاينين في كل بيت، يعني ماشي غير مكلفين. وانا ديما كنجيب لكم الوصفات الغير المكلفه، وحنا فقراء تحت رحمه الله سبحانه وتعالى. بسم الله على بركه الله، نبداو. خوتي خواتاتي، هانتوما كما كتشوفوا عندنا الروز البنات، شدوه وطحنوه بيديكم، ما عمركم تشريوه سوا الا كتشريو من عند شي واحد اللي ثقه. داك الروز غير العادي، داك المكركب، شدوه طحنوه مزيان مزيان، ما تخليوش حرش، لان هاد الوصفه ماشي ديال التقشير، هادي ديال الكريم. هذا راه كريم، هذا زوين بزاف بزاف للجسم كامل، وكذلك البشره ديال الوجه. نبداو ان شاء الله. غادي نديرو 3 المعالق ديال الروز، ها وحده، جوج، ها ثلاثة المعالق ديال الروز. من بعد غنزيدو عليهم كاس الحليب كما كان، يعني ديال النيدو ولا الحليب العادي. من بعد غادي نحركو هادشي كامل. كما كتعرفوا الروز راه مفيد، الحليب مفيد، يعني هاد المكونات زوينين البنات بزاف بزاف. ديروها البنات، جربوا هذه لمده اسبوع، راه غتعطيكم نتيجه زوينه وفعاله بزاف بزاف. راه التبييض هذا، التبييض والكلف والتجاعيد، خصوصا التجاعيد والتبييض الجسم كامل والبشره كامله. البنات غادي ناخذ هاد الكاسرونه ونديرها فوق النار. ومنين غادي ديروها فوق النار ما تخليوش يقصح بزاف، يعقد بزاف، لا خليوه شويه مطلوق، الكريم تكون مطلوقه شي شويه، ونرجع لكم ان شاء الله. البنات كما كتشوفوا، هو ما خصوش يعقد بزاف بزاف، يكون شويه جاري شي شويه. هانتوما تبقاو تحركوا مزيان. هانتوما شوفوا ها الخلطه، هانتوما كما كتشوفوا البنات، انا يلا حطيتهم فوق النار. شتي العقده ديالو خصو يكون شويه جاري، ما يكونش عاقد بزاف بزاف، خصو يكون غير بحال هاد الشكل. شوفوا شحال زوينه البنات، هانتوما واعر بزاف. ها كتعرفوا الروز راه زوين مبيض، تجاعيد، الكلف، الكل شيء مع الحليب، فن زوين بزاف بزاف البنات. ديروه جربوه، راه زوين بزاف بزاف. راه هذا الشينوا باش دايزانا حنايا بهذا الروز اللي كدير هي، كتاكلو كدير به الوصفات. هاد الوصفه راه كتكون غاليه في الفارماسي، هي غير ساهله عندنا في الدار. ها بواحد 3 دراهم ديال الروز. وهانتي ومن بعد غادي نقول لكم، والحليب راه رخيص موجود. من بعد غادي نديرو نيفيا تكون الفري، ما تكونش ها الفري باش كتعرفوها البنات. ها نتوما هنا كتكون حرشه، والداخل ديال هذيك الكتابه خارجه بحال هكا، حيت كاينه النيفيا كتكون الكتابه بحال هكا، ولكن ما حرشاش بحال هكا سامبل، وهنا ما كتكونش هذيك الكتابه هنايا. ها نتوما شوفوا، هذه هي الفري ديال فرنسا، زوينه هذه. غناخذوا منها واحد معلقه صغيره، هانتوما ريحتها زوينه. ناخذوا منها معلقه صغيره بحال هكا، ونخلطوها مع هاد الكريم ديالنا. الخلطه البنات تكون شويه سخونه باش تذوب لكم نيفيا. ايوا نبقاو نحركوا بحال هكا حتى تندمج لنا نيفيا مع هاد الكريم. البنات تبقاو تحركوا حتى تذوب نيفيا، حيت نيفيا راه كتكون شويه مع دابا وقت البرد راه كتكون جامده. نيفيا راه عندها واحد الدور زوين، نيفيا راه عالميه، كتبيض حتى هي، والتجاعيد، التشققات ديال اليدين والرجلين، زوينه بزاف بزاف حتى هي.
ما تستغناوش عليها، غير رخيصه ب10 دراهم. كما كتشوفوا من بعد ما حركنا خلطنا هاد نيفيا مع كريم، شوفوا البنات شحال زوين. شوف جربوها البنات، ما تعكزوش ما تعكزوش واخا البرد. ديروا هاد الخلطه، شدوها وديروها في الثلاجه، ديروها في شي قرعه شي بواطه هكا وتبقاو تاخذوا منها. كديروا لوجهكم البشره ديالكم كامله والجسم ديالكم ديروا مره في الاسبوع. وتمشيو للحمام قبل ما تمشيو للحمام ولا دوش غير في الدار، غادي تدهنوا الجسم ديالكم كامل وتدخلوا وتخليوه حتى ينشف، ومن بعد دخلوا للدوش وحكوا البنات وتشوفوا الوسخ اللي كيخرج، دوك البقع الداكنه اللي عندنا في الجسم ديالنا، وعندنا داك التصبغات في العنق، يعني داك السميرار اللي عندنا للرجلين، راس ديال الصنداله ديال الشمس. البنات كتحكوا كيخرج لكم داك الشيء اللي غادي نقول لكم، غادي خصكم تجربوا البنات وتشوفوا الجسم كيولي رطب حرير زوين بزاف بزاف. والبشره ديروها لوجهكم حتى تنشف، ماشي تخليوها حتى تكرم، لا الا كرمت غتبقاو تحكوا وراه غيتجرح لكم ويحمر لكم وجهكم. غادي تخليوه حتى تنشف، غير ينشف غسلوه، يعني ينشف يعني ناشف ماشي يابس، ناشف. ومن بعد غسلوا وجهكم وديروه هذا الكريم ليلي، ديروه من الليل راه زوين بزاف البنات. ديروه مده اسبوع، جربوها البنات مده اسبوع، راه ماشي ديروا كما كنقول لكم ها الكريم عاود غد ليه ديروا كريم اخر، لا تبعوه البنات، تبعوه هذا، تبعوه يوميا لمده اسبوع البشره ديالكم والجسم. وقت اللي بغيتو تدخلوا للحمام ولا تدخلوا للدوش ديالكم ديروه قبل ما تدخلوا وحكوا تشوفوا الوسخ وتشوفوا دوك البقع وداك الشيء، داك السميره كلشي كيتحيد، حتى حاجه ما كتبقى. العنق ديالكم، يديكم، رجليكم، والبشره كتولي البنات رطبه زوينه وبيضه، والكلف والتجاعيد ما كيبقاوش. داء ولا يني المداومه ديال هادشي. ها نتوما ديروا هادشي، ديروه في شي بواطه ديال الدجاج وديروه في الثلاجه، وقت اللي بغيتو ديروه غادي تخرجوها وديروها وترجعوا للثلاجه. ساهله يعني، مكونات بسيطه يعني لا غلا على مسكين، مكونات عندنا في الدار وطبيعيين. واش حنا كنشريو شي حاجه؟ البنات عندكم الرز تشريوه هكاك، الا شريتوه ربما يكون فيه شي حاجه، يعني كيديروا فيه الطحين، كيديروا فيه القبص. ديروه لراسكم، صوبوه لراسكم البنات، تشدوه طحنوه وغربلوه عاد ولي طحنوه مولينكس وديروه لراسكم. كتعرفوا ان هذاك راه روز. ولا كتعرفوا شي حد نتوما اللي معرفه يعني وثقه، شريوه من عنده. هادشي اللي غادي نقول لكم البنات. نتمنى ان شاء الله تستافدوا من هاد الوصفات هادي، والوصفات ديالي كلهم جربوهم، ديروهم لمده اسبوع البنات، ماشي ديروا غير نهار ولا جوج وتملوا. ما تملوش البنات، زوينين. الانسان ما حدو في الحياه يتهلا في راسو ويتهلا في يديه في رجليه في كلشي. والوصفات رخاصين يعني ماشي غاليين، رخاص، احسن ما نمشيو للفارماسيان ونشريو شي حاجه اللي تخرج لنا على وجهنا وغالي. داكشي غالي بزاف. بنات ما تنساونيش باللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم، وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. وما تنساونيش بالتعليقات ديالكم الزوينه اللي كتشجعني وكتزيد تشجعني، والدعم ديالكم كنبغيكم بزاف. وتهلاو في راسكم، تهلاو راسكم في هاد الوصفات. دخلوا عندي القناه، راه كاين بزاف ديال الوصفات اللي غادي تستافدوا منهم البنات. عافاكم. لايك باش يطلعوا الفيديوهات ديالي نتوما ان شاء الله، وفضل الله وفضلكم نتوما باش غادي تطلع هاد القناه، وان شاء الله تنجح القناه ديالي يا ربي. وانا كندعي معكم ديما، ربي يسهل عليكم، الله يسهل عليكم الدنيا واخره يا رب العالمين. اللي عندها شي حاجه يا ربي تقضيها لها. نتمنى لكم الخير ويرفع ربي علينا هذا الوباء وترجع الايام ديالنا كما كنا. والى اللقاء الى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.